السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي صحه جيده. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون على لي بيرميسيون، كيفاش نعطي لي بيرميسيون ولا اللي كنسميهم لي droits داكسي لان يوتيليزاتور باش يدخل لواحد لو دوسيي، اللي في لا سيسيون ديال ادمينستراتور. دونك باش نزيدو نفهمو اكثر حنا غادي ندوزو للبراتيك، نطبقوا هادشي باش نفهموه. بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو ديال كيفاش نكريو اون سيسيون، غتلقاوه في لاشين ديالي، هو الفيديو اللي قبل من هذا. دونك عندنا هنا دو سيسيون، كاين لا سيسيون ادمين ولا سيسيون فاميلي. حنا دابا في لا سيسيون ادمين، ادمينستراتور. دونك عندنا هاد لو دوسي هذا، نوفو دوسي في البيرو. هاد لو دوسي فيه 3 ديال لي فوتو، ها هما. المهم ما ديوش على لي فوتو، تيليشارجيوها هكاك. عندنا هاد لي 3 فوتو هادو كاينين في نوفو دوسي. دونك الا دخلنا دابا حنا غادي نحاولوا كيف ما كنت قلت لكم باللي فاش كتفتح نوفيل سيسيون كيبقاو لي زابليكاسيون غير لي دوسي اللي ما كيكونوش، حيت ما كيكونوش لي دروا داكسي عليهم. دونك دابا حنا غادي نوريكم كيفاش فاش كندخلوا لا سيسيون د فاميلي ولا اي سيسيون كنتم مكريين. ما غيبانش لكم نورمالمون هذاك لو دوسي. علاش؟ حيت نورمالمون هو داك لو دوسي كاين في ادمين. دونك هنا فاش كندخلوا اكسبلوراتور دو فيشي، كنمشيو لسو بي سي، حيت خصنا ندخلوا البي سي ديال لادمينستراتور يوتيليزاتور. حنا في فاميلي غندخلوا الادمين. الا جينا ندخلوا لشي دوسي بيان سور غيقول لك كدير كونتينيو، كيقول لك لا vous ne disposez pas، كيطلب منك المود باس حيت ما عندكش الحق، ماشي ديالك. دونك حنا دخلنا للبيرو، نوفو دوسي، طلب لنا المود باس. الا لاحظتوا نورمالمون فاش كيكون ان دوسي في لو كونت ديال ادمين، حتى دخلتي حتى لهنايا حتى للبيرو، كليكيتي دو كليك وبغيتي تدخل ما يدخلش ليك. انا كنت ديجا قاديت دي بارامتر اللي خلاوني انني ندخل. مي الا دخلتي لهاد لو دوسي غيقول لك vous ne disposez pas des autorisations requises pour accéder à ce dossier. ولا درتي كونتينيي غيطلب منك المود باس هذا كيكون عارفو الادمينستراتور، ها هو. دونك حنا غادي نعطيو لي دروا داكسي بحال قلتي، غادي نعطيو الحق لهاد ليوتيليزاتور هذا اللي هو ليوتيليزاتور سميتو فاميلي. كيف ما كتشوفوا ها هو، غنعطيو الحق باش يدخل لهاد لو دوسي هذا. دونك هاد لوبسيون خصنا نريغلوها من لو كونت ديال ادمين. نتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش. دابا بغيت نوريكم بعدا في الاول بلي انا ما عنديش الحق، ودابا بغيت نوريكم كيفاش نقدر نرجع ليوتيليزاتور فاميلي عنده الحق انه يدخل لو دوسي. دونك لو دوسي هو هذا، كنكليكو بوطون دروا، كنمشيو لبروبريتي. فوالا هنا في بروبريتي كاين نورمال جينيرال بارطاج سيكوريتي فيرسيون بريسيدونت بيرسوناليزي. كنمشيو للسيكوريتي. فوالا سيكوريتي كاين نون دو جروب او ديوتيليزاتور، كاين سيستيم ادمين ادمينستراتور. ادمين نورمالمون هو مول البي سي. ادمينستراتور هو جروب تيجمع لي زادمين. فوالا دونك دابا اللي مهم في هادشي سي كو حنا دابا غادي نعطيو لاكسي ليوتيليزاتور فاميلي انه يدخل لداك لو دوسي واللي يدخل ليه. دونك هانتوما كيف ما شفتوا، نعاود من الاول. كندخلو هنايا البروبريتي، بوطون دروا بروبريتي، كنجيو هنا لافونسي، من بعد كنجيو لاجوتي باش اننا نقدروا اجوتيو ان يوتيليزاتور. كنديرو هنا سيليكسيوني ان برينسيبال، يعني هذا اللي بغيتي اجوتي شكون. فوالا هنا كندخلو عاوتاني سيليكسيوني ان يوتيليزاتور وان جروب. الا كنتي عارفو كتكتبو نيشان هنا مثلا فاميلي كتكتبها نيشان، ما كنتيش عارفه كيفاش كتكتب ولا شي حاجه كتجي دير هنايا افونسي.
كيطلعوا لك هنا كاملين، كدير بعدا ريشيرشي كيطلعوا لك هنا كاملين. دونك حنا غادي نقلبوا على لوتيزاتور فاميلي. غنكون دزنا عليه لوردر الفابيتيك بي سي دي او اف. فوالا فاميلي. فوالا كنكليكيو كليك واحد بوطون غوش. اوكي ها هو كيف ما كتشوفوا صافي كنديرو اوكي. دونك ها هو لوتيزاتور برينسيبال هنايا فاميلي. دونك هنا كتعطي لي زوتوريزاسيون انت بويسكو ادمي. اما كتعطي انا نشرح لكم هاد لي زوتوريزاسيون. هنا كاين كونترول توتال يعني كتعطيه الحق انه يدير ما بغا، يعني يدخل الفيشي يموديفيه الا كان فيشي تكست يسوبريمي. المهم كيولي بحال دوسي ديالو. هنا موديفيكاسيون تقريبا بحال كونترول توتال. شنو الفرق؟ كونترول توتال الا عطيتي كونترول توتال بحال هكا كيولي عنده هادو كاملين. اون بلوس يقدر يدخل لي بروبريتي ديال لو دوسي من ليتيزاتور فاميلي ويحيد لك انت لاكسي، يعني انت اللي مول الدوسي ما توليش تقدر تدخل. اما الا عطيتيه موديفيكاسيون كيبقاو عنده هادو كاملين، دونك كيبقى يدير هادشي كامل. الا بغيتي تعطي كونترول توتال باش ما يحيدكش كتعطيه موديفيكاسيون يدير فيه اللي بغا. ما بغيتيش تعطيه موديفيكاسيون يعني غير يشوف، يعني غير ليكتور اكزيكيوشن يدخل الدوسي. هاي افيشاج دي كونتوني دو دوسيي يدخل ليه يقرا شنو فيه، يدخل اي دوسيي فيه كيف ما كتشوفوا. نحيدو اكريجور ولكن ما يموديفي فيه والو. ها نتوما ليكتور اكزيكيوشن افيشاج دو كونتوني دو دوسيي، يعني يدخل للدوسي يبان ليه شنو فيه، غيدخل اي تصويره اي فيشي باش يموديفي. يعني هاد ليكريجور ما عندوش باش يسيبريمي عاوتاني ما يقدرش. حنا نشوفوا هادشي. دونك عطينا هاد 3 ديال لي دغوا كنديرو اوكي. فوالا ها هو تزاد هنا. دونك كنديرو ابليكي وكنديرو اوكي. دونك ها هو اللي شفتو هنايا تزاد لينا ليتيزاتور فاميلي. كنديرو اوكي. دونك دابا شنو خصنا؟ نمشيو لا سيسيون ديالنا الاخرى ونشوفوا واش غيدخل لنا هذا الدوسي هذا ولا لا. دونك احنا دابا ندخلو لا سيسيون ديال فاميلي. ديجا وقعنا هنا بلي فوالا. دونك كندخلو هنا نعاود من الاول كندخلو اكسبلوراتور دي فيشي سو بي سي. ما تلقاش في البيرو هنا ديال هنا بيان سور حيت ما عندكش انت في البيرو. هو كاين في ليزاتور ادمين. المهم هنا هو خصو يتحل لينا. دونك ندخلو للادمين بيرو نوفو دوسي. فوالا ها هو تحلنا الدوسي. دونك الدوسي هو تحل. حنا نشوفو واش غيتحل لنا التصاور ولا لا. دونك افيكتيفمون التصاور كيتحلو عادي. تقدر تشوف التصاور توزون بحال هكا تشوف عادي اوكال. غنجربو نسوبريمي اون فوتو. درنا سوبريمي ما يمكنش كيطلب منك المود باس. ما عندكش حق تسوبريميها الا دخلتي مود باس ديال الادمينستراتور. فوالا دونك هادشي اللي بغيتي مثلا عندك ان دوسيي اللي خايف عليه مثلا اللي يحيدو شي واحد ولا هادي دير ليه بحال هكا. سينو انت اصلا عندك دي دوسيي اللي كيف ما كنت قلت كونفيدونسيال خاصين بك ما بغيتيش يشوفهم شي واحد كتكري لا سيسيون كدير ما كتدخلش اصلا فاميلي. يعني فاميلي ما كتدخلوش ما كتعطيش كاع لي دغوا داكسي كاملين. دونك ما عندوش حق اصلا تيدخل حتى البيرو ديالك. الاشاره بغيت نقول لكم باللي هاد لي فيديو اللي كندير فكنديرهم في ويندوز 10. يعني كاين دي زوبسيون ولا كاين دي زاستوس اللي كنديرو عليهم يقدروا يصدقوا حتى في ويندوز 7 و8 وكاين اللي ما يصدقوش. انا جو بريسيز با. المهم انا كنديرهم في ويندوز 10. دونك خدموا لك في ويندوز 7 و8 تبارك الله ما خدموش راه المهم في ويندوز 10 خدامين با مارش. دونك كانت هذه الفيديو ديالنا. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. بيان سي ولا عنده شي سؤال ولا شي اقتراح ديال الفيديو الجاي ولا شي موضوع بغينا نهضر عليه يخليه لي في الكومونتير ولا
يصيفط لي ميساج في النيميرو اللي كاين في الديسكريبسيون. دونك كان هذا الفيديو ديالنا. السلام عليكم.